السلام عليكم احلى متتبعات، كي دايرين؟ شخباركم؟ حاولت شويه، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير، تكونوا في بخير ان شاء الله، تكونوا كملتوا الاشغال ديالكم والدوجات ديال رمضان. البنات شكون اللي سالات، شكون اللي مازال، اللي كملات تبارك الله عليها، واللي مازال الله يعاونها وتجمع راسها. ما بقى والو، يومين ورمضان ان شاء الله. اليوم عندي واحد الاقتراح ديال بسيط الصغار بالدجاج. وهذا الاقتراح انا ديما هو المعتمد عندي في رمضان، ضروري ما يمكنش يدوز رمضان ما نديروش. تقريبا شي 10 سنين هذه ولا 11 عام دائما موجود على الطبله الرمضانيه ديالي. كيعجب بناتي بزاف، هو اكثريه كياكلوا ليا في رمضان. هو بسيطلات بالدجاج بدون بيض، هي الدجاج واللوز، كيجيو رائعين وغزالين. كنديرهم واحد شويه، هما اللي كندير في الفريغو، كنديرهم شويه كتار، كنديرهم في المجمد لانه كيستهلكوا ليا بنات بزاف كيبغيوهم. غادي نبداو على بركه الله المقادير. شي حاجه بسيطه، ما غادي نديروها باسهل طريقه باش كاع البنات يتمكنوا يوجدوهم. انتم البنات غادي نبداو الطريقه والمقادير في نفس الوقت. عندي دجاجه ديال 2 كيلو، هيا غسلتها من البارح وبيتها ناشفه. وعندي تقريبا غندير لها نص كيلو البصله مشلضه، نتوما رقيقه. ها نقرب باش نوريكم، تكون رقيقه مزيان باش ملي تغسل في الاخر، في ديك التدغميره الاخرى ما تجيش باينه. هذه البصله غادي نضيف ليها الملحه، قياس ديال الملحه. انا تقريبا دائما ما كنعطيش العبار ديالها، ان كل واحد تيبقى على حسب الذوق ديالو. غنديرو معلقه ديال السكينجبير، معلقه صغيره، الدجاج راه كيبغي سكينجبير. معلقه ديال الخرقوم البلدي، كركم البلدي، معلقه صغيره دائما. ابزار، فلفل اسود غنديرو غير نص معلقه، ما نكثروش، نص معلقه صغيره. صافي، هادو هما المقادير بساط. الملون الصناعي غادي ندير فيه شويه، على قبل اللون، ثم شويه الزعفران شعره. هو رطبتو في شويه ديال الماء، تقريبا نص كاس ديال الماء غادي نضيفو حتى هما. هانتوما المقادير، نجيب شويه الماء باقي نزيدو. صافي، انا الطريقه اللي كندير ماشي كنطيب البصله بوحدها والدجاج بوحدو، ان نفس كيتجمعوا في الاخر كيتجمعوا. لا، هكا الطريقه بسيطه وكتجي لواحد سهله دغيا يوجد، ما يعكزش على البريوات ولا بسطله عفوا بسطيلانيت كبيره. غنخلط هاد البصله مع هاد القوام هكا مزيان، وغندير فوق هاد الدجاج. وهاد الربيطه تاع انا كنفضل نديرو ربيطه المعدنوس بوحدو احسن من المقرط تيطلق اللون وكيبقى باين. كندير هنا المعدنوس. سمحوا لي القرفه نسيتها، نجيب القرفه، نقطع حتى نجيب القرفه ونرجع. نتوما البنات جبت القرفه، معلقه القرفه صغيره، وواحد العويد تاع الماء حتى الاخر وكنحيدوه. صافي، هادو هما المقادير. كندير الدجاج، تخلطيه هكا، هذيك البصيله وهذيك الشرميله كاملها. هانتوما البنات شتو هو تخلط معاهم. دابا غنزيد عليه كويس ديال الماء. حتى البصله كتطلق الماء ديالها، والدجاج ما كيديرش طياب بزاف، ما كيهز طياب بزاف، شويه وكيطيب دغيا كيطيب. هاد الكاس الماء اللي غادي ندير
ونشعل عليه ونخليه حتى يغلى. الزيت والزبده ما غاديش نديرهم دابا، تم غادي نديرهم وغادي نوريها لكم. ما كنديرهمش دابا في الدجاج، حتى الدجاج العادي الا كنطيبو ما كنديرليش الزيت من الاول، لان ما كيخليش يشد اللون ديال الخرقوم والزعفران اللي درت. غنخليه هكا بلا زيت حتى تيطبخ مزيان شويه ويشد اللون ديالو يحمر، يعني نزيد فيه الزيت والزبده. ما كنديرش زيت الزيتون في البسطيله. غنخليو الدجاج ديالنا يطبخ وغادي نرجعو واحد شويه ونرجعو نتلاقاو. هانتوما البنات كي وعدتكم، ها هو الدجاج شتي دابا راه خدا اللون ديالو، داك اللون الخرقوم والزعفران شعران ملون. مازال ما طابش. غنضيف عليه الزيت، هذا الخياس تقريبا ما كاملش ربع ديال الكاس. الزبده غادي نضيف عليها هاد شويه حتى نبغي نعسل البصله، اللي كنزيد شويه زبده اخر حتى تنحيد الدجاج. دابا بقى لي الا نسد عليه طنجره الضغط باش يطيب ليا دغيا ويطيب الدجاج مزيان. خصو يكون نيت داخلو طيب مزيان كيتفرتي بوحدو باش ما يجيش ناشف في وسط البريوه. ونرجعو من بعد ملي يطيب الدجاج ونحيدو من في وسط المرق. ملي غادي يطيب الدجاج غادي نحيدو في وسط المرق ونخلي البصله وغنرجع باش نوريكم الطريقه ديال كي كنعسلوها حتى تولي واقفه، ونفرتو الدجاج ونضيفو عليها. يلا حتى نتلاقاو من بعد. هانتوما البنات، هانتوما المريقه ديالنا، هانتوما كتشوفوا راه نشفات. ها دابا حيت الدجاج دابا نوريه لكم فرتتو. دابا غنزيد الاضافات الاخرى باش نشعل عليها ونقص ونخليها حتى تعسل. ونزيد لها واحد شويه القريفه اخرى، واحد القبيصه هي شويه، ونضيف عليها واحد المعلقه ديال العسل. الا ما كاينش عندكم ممكن تعوضوه بالسكر، معلقه ولا جوج ديال سنيده. عسل الحر، المظهر، واحد المعلقه ديال المزهر، معلقه كبيره صافي. هادشي وغادي نشعل عليها النار ونقص باش ما تشد لياش. انا حتى الحلاوه مع العافيه كتشد ديك المعلقه العسل، وغنخليها كتبقى كنحرك فيها حتى تتعسل وتعقد. تبقى عندنا هي ديك البصله خضرا بوحدها. بالنسبه للوز، هانتوما البنات تشوفوا سلقتو قليتو وطحنتو، ما مطحونش منيل، ما يبقاش غليظ، ما يبقى على هذا الشكل. هانتوما ها يبقى شويه مهرمش هكا باش تجي تقرميله في البريوات او بسيطلات. حتى بسطيله كبيره هكا نفس الشيء كندير ليه. كنضيف عليه معلقه ديال القرفه باش كنسموه. هذا نص كيلو تقريبا اللي درت الدجاجه. درت الدجاجه وواحد نص ديال الصدر كان عندي، جوج معالق سكر كلاصي. لا ما كاينش عوضوه بسنيده. واحد المعلقه ديال المزهر، معلقه وشويه. دائما كنقول ما نكتروش مزهر في العقده ديال اللوز باش ما يفزكش الورقه.
معلقه ديال الزبده، ها هي شويه تكون على درجه المطبخ باش تكون سهله ندمجيها مع هذا الشيء هكا. وكنجمعوا اللوز. نتوما البنات راه هذيك التغميره ها هي صوبتها، عفوا خلطت الدجاج مع ديك التغميره واللوز ها هو موجود ورقه البسطيله ها هي. دابا غادي نبداو الطعمه وغادي نوريكم الشكل اللي غادي نصاوبو هاد المره. ما غاش نديرو بسيطات كي قلت لكم دائرين، غادي نديرهم على هاد الشكل في هاد المول. نتوما تبعوا معايا الطريقه سهله وما كتضيعش لكم ورقه. ورقه وحده كتخرجي منها جوج بسطيلات صغار وكيجيو في المنظر زوينين. يلا تبعوا معايا الطريقه. صوبي لي روان مزيان الكاميرا باش يشوفوا البنات الشكل كي كيكون. واخا يلا تبعي معايا هنا. تنشدو ورقه هي دائريه شفتو، كنقطعو ندير فيها علامه زائد، نقطعو هذه من هنا ونعاودو هذا هنا تنحصلوا على 4 طروفه 4 مثلثات تقريبا. ها هما هانتوما البنات 4 المثلثات نصاوبهم هكا. وغنصاوب لهم هاد الجناب، نحيد هاد الجناب ها هي ناشفين شويه وباش ما تجيناش بسطيله عامره فيها الورقه بزاف. حنا غرضنا في اللوز والدجاج يكون في البريوه. وهاد الفائض ما ترميوش لانه باقي غادي نوريكم واحد الشكل كتزينوا به. غنحطوه هكا هنا جانبا وغادي نبداو نحطوه هادو هنايا. غندهنوه غير بالزيت، راه هو زين الزيت احسن من الزبده يحمر بسيطلات الصغار حتى البريوه. تخشيهم في الفران دهنيه بالزيت هنا في الطي وملي دير في الفران كيجيو مقرملين من الداخل احسن من الزبده. هو باش غادي ندهن. دابا نتوما نشدو هاد المول، ماشي مهم تدهنيه، راه كتحيد الورقه كالعاده. الورقه دائما البلاصه الحرشه هي اللي كتكون لداخل والرطبه هي كتكون على برا. نشدو غنديرو هكا نحطوها في الوسط نيشان نقادوها مزيان. هانتوما شفتو، لاحظوا مزيان تبعوا معايا. ندهنوه بالزيت ناخذوا الاخرى. ها شتي مثلث درت هذا الراس هذا هنايا هذا هنايا هاد المره هادي غادي نخلفها، غادي ندير ليها هكا. هذا الراس الاخر غنديرو هاد الجهه الاخرى، جوج مثلثات غادي نخلفوهم. نتمنى ان يكون واضح. نعاودو ندهنوه غير شويه ماشي بزاف. وغادي نحط اللوز هو الاول اللي غادي نحطو ماشي الدجاج، باش ملي نقلبو البسيطله تاعتنا كيجي اللوز هو الفوق والدجاج لتحت. غندير واحد شويه اللوز هنا وندير الدجاج. ها هو انا الدجاج علاش قلت لكم البنات كي لاحظتوا معايا فاش طيبته درت التغميره اللي زدت عليها الدجاج، ان بسطيله كبيره كيكون البيض التغميره كتزيدي عليها البيض، وملي كتبغي تلويها كديري طبقه تاع التغميره وطبقه تاع الدجاج بوحدها. هادو ما فيهمش البيض، ديك التغميره نشفات وخويتها على الدجاج وها هما جاو عطونا هذا الشكل.
ماشي علاش خلطوه. غنزيد الدجاج هذا راه مخلطه مع ديك ضميرات البصله. ونرشو واحد الرشيشه غير شويه هكا من فوق الرشيشه شويه، لان بالصيله في الحقيقه تاع الدجاج واللوز خص يكون اللوز شويه هو اللي كيعطيها البنه. حيديها باش ما ديري اللوز في الورقه ويثقبها. ها نتوما شوفوا لاحظوا الصابره ولا مزيان الكاميرا، غندير طريف هكا والاخر هكا بحال مسمنه وندهن نصاوب هاد القنيتات نبرك عليها ها هكا بحال هكا كاين فائض باش ما تجينيش الورقه كثيره في وسط البسطه. هي الحشوه راه بركه. ندير الاخر ثاني هكا والورقه الاخرى ثاني اللي لتحت ندير لها هكا ونعاودو الراس الاخر دائما مع الدهين، لان كطيبهم في الفران ما كنقليهمش. كنكمل الكميه اللي عندي وكنديرهم في واحد البلاطو نستفهم وكندير في مجمد حتى يتجمدوا هكاك مفرقين اللي كنجمعهم. وفي رمضان ان شاء الله كل مره وقت ما بغيتهم كنجبد القدر اللي بغيت كنديرو في الفران يطيب مباشره من الكونجيلاتور. كنخشيه في الفران ما تسنيهمش حتى يذوبوا ولا كتجبديهم من المجمد ديريهم في الفران ديريهم غير بشويه الزيت ما تحتاجي لا بيض لا والو، لان هاد البسيطله ديال الدجاج حتى ملي كطيب كدير لها تزيين ما تحتاجيش دهنيها بالبيض. دهنيه بشويه الزيت حتى تسخن في الفران ديري لها شويه الزيت وتخرج لك بسيطله محمره وزوينه. هانتوما شفتوا هاد القنيتات هكا كنصاوبهم في المول. بدلو شويه داك الروتين ديال بسيطله مدوره. ها هي شفتوا على الشكل. كنتمنى هاد الشكل يعجبكم وتبدلوا به المنظر شويه ديال بسيطله مدوره ولا هذوك بريوات مثلثين، لان كاين اللي كيدير هاد العماره نيت كنت نديرها نيت انا كندير العماره كندير فيها بريوات. سميت ديك النهار خرجت للسوق شفت هاد ليمون وجاتني فكره انني نبدل المنظر ما نديرش البريوات ما نديرهاش دائره نديرها على هذا الشكل. هيا نحطها جانبا هنا ونعاود معكم كي العاده قلت لكم هذا ما ترميوهمش. نعاود معكم وحده اخرى باش مزيان يبان لكم الشكل ديال الطي مزيان وتفهموه. نتمنى انكم نكون كتستافدوا معايا من هاد الفيديوهات ديالي. كنشكر بعض المتتبعات في لي كومونتير قريت بانهم جربوا البريوات، كاين اللي اول مره جربات وتبعت الطريقه وشكرتني في الكومونتير وصدقوا ليها كنشكرهم بزاف. وكذلك بالنسبه لسليلو كاين واحد المتتبعه دارت المقادير والشكل حتى هي جاها قالت لي غزال بالصحه والراحه. كنتمنى كذلك هادو تجربوهم وتبعوا الطريقه وكتجي بسيطه. هاك دابا كندير بشويه لانني بغيت نوريكم يا بسيطه دغيا تتعمريهم وتحيدي. نتوما مثلث هنا والاخر تيكون قابل من الجهه الاخرى. شوفي بحال دابا هذه كبر من هذه هذا الكبيره ونديروها لتحت هكا. صابره والكاميرا باش يبان البنات مزيان ويستافدوا معنا. انا الغرض ديالي انهم يستافدوا يتعلموا ماشي ان مجرد ندير فيديوهات وصافي. كاع السيدات اللي ما كتزعمش تصاوب الحاجه تعلم وتصاوبها دارها بيتها احسن ليها. رشيشه اللوز ثاني شويه وهاني هكا هكا
مع الدهين. بركي هكا نجيب لكم باش الحشوه دير تثبت في بلاصتها. نقصوا الفائض دائما. هيا شفتوا بسيط لاكاريا ماشي مدوره. ها هو الشكل ديالها. غنستمر نكمل هاد الكميه كلها اللي عندي، وغادي نطيب واحد شويه باش نشوفكم. نعطيه للبنات يذوقوه ندوقو نشوفوه كي جا قبل ما رمضان، وباش نوريكم حتى الشكل النهائي والتزيين. ولكن واخا التزيين كيبقى كله على حسب الذوق ديالو. غنوريكم واحد التزيين، واحد الشكل ديال التزيين اللي غادي ندير انا، ونشوفوا حتى الشكل النهائي ديالو. يلا تنكمل ونبغي نطيب هذاك شويه اللي غادي نوريكم ونرجعوا نتلاقاو. البنات هانتوما كي كتلاحظوا صوبت هاد الكميه، باقي ندير عقده مازال ما كملتهاش. هانتوما درت هنا شويه البريوات. بنتي روان حكمت عليا قالت لي كبات البريوات ضروري نعمل البريوات، واخا درت هادو. هاد شويه هو اللي بغيت نطيب باش نشوفوه كي جا كاملين. التزيين حتى داكشي اللي كيشيط كتشدي كتقطعيه هكا رقيق ودهنيه شويه الزيت مزيان وديريه من الفوق وتخشيهم تحمروا. هادو غادي نديرهم في الكونجيلاتور يجمدوا هكا كل وحده بوحدها، هني نجمعوا في اكياس تجميد. يلا ندير هادو الفران ويطيبوا ونرجعوا. البنات هانتوما شتي هذاك شويه اللي طيبت باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم كي دايرين. هما داك الزواق اللي درت لهم الفوق ودرت لهم شويه السكر كلاصي وقريفه. هادو ضروري الحلاوه عفوا من فوق الورقه لان مسوسه. هذا تزيين اقتراح وكل تيبقى تيزين على الذوق ديالو. هذا تزيين بسيط، يمكن دهني بشويه العسل ديال اللوز ايفيلي ولا اللوز كونكاسي ولا اللوز مقلي وتسلقي وتقلي وتزوقي به. تيبقى لك الاختيار سيداتي، انت تزيني كي بغيتي. اولا ابسط تزيين هو هذا القديم اللي كان تيدا في مستلا، هو القرفه والسكر كلاصي. هادو اللي باقي خضرين غادي عفوا زعما مازال ما تلجتهمش غندخلهم يجي المجمد. وغادي بلاتي روان نورا هاكي دوقي وحيده نقولي للبنات كي جاوبتك هاكي. حط بسل يلا نطيب شويه طيب. قولي لي الراي ديالك انت عزاز عليك، واش كي ديما ولا احسن؟ يلا صرت نشوفوا. الله عليك زوينين البنات، كنصحكم تجربوهم. هانتوما شفتوا كي تجي طبقه اللوز والطبقه ديال الدجاج من التحت واللوز من الفوق. عاد جبتي اليوم قلت لك تبارك الله عليك، كنصحكم البنات انكم تجربوهم. كي ديما ولا احسن؟ هاد المره احسن. يومي ولا يومي؟ يلا سير بصحه وراحه البنات. وبقى لي الا نودعكم، وكنتمنى هاد الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه ديروه في شي نهار في فطور وليداتكم. ونقول لكم رمضان مبارك الله يدخلوا عليكم الصحه والسلامه وباش ما تمنيتو. يا رب تصوموه بخير وعلى خير، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد. وتابعوا دائما القناه ديالي وباشتراك ولي لايك
والدعم باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالي اللي غادي نبقى ننزل ان شاء الله في رمضان، ودعموا القناه ديالي باش تزيد لقدام. وشكرا والى اللقاء.